إلى حبك. ثم اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد النبي الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين، وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الطغاة والملاحدة والمفسدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويهدى فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل دائرة السوء عليه يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم فك حصارهم وأصلح أحوالهم واكبت عدوهم. اللهم حرر المسجد الأقصى من ظلم الظالمين وعدوان المحتلين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم أن تلطف بإخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم كن لهم في فلسطين وسوريا والعراق واليمن وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم الطف بهم وارفع عنهم البلاء وعجل لهم بالفرج. اللهم أصلح أحوالهم واجمعهم على الهدى واكفهم شرارهم. اللهم اكبت عدوهم. اللهم عليك بالطغاة الظالمين ومن عاونهم. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى وخذ به للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده محمد بن سلمان وأعوانهم لما فيه صلاح العباد والبلاد. وإننا إذ نبايع ولي العهد على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم لنسأل الله تعالى أن يجعله مفتاحا للخير مغلاقا للشر، وأن يرزقه البطانة الصالحة الناصحة الطيبة المباركة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم أصلحه وأصلح به وانصر به الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل بالخيرات كل من بذل لخدمة الحرمين الشريفين وقاصديهما. اللهم وفق رجال أمننا والعاملين لخدمة المعتمرين وقاصد الحرمين وأجزل لهم الأجر والثواب. اللهم وفق واحفظ المرابطين على ثغورنا وحدود بلادنا والمجاهدين لحفظ أمننا وأهلنا وديارنا المقدسة. اللهم كن لهم معينا ونصيرا وحافظا وأعدهم عاجلا إلى بلادهم سالمين غانمين منتصرين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعيدهم أن يغتالوا من تحتهم، ونعيدهم بك اللهم أن يغتالوا من تحتهم. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلهم رحمة على عبادك المؤمنين. اللهم انشر الأمن والرخاء في بلادنا وبلاد المسلمين، واكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وذرياتهم وأزواجنا وذرياتنا إنك سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ما سألناك في هذا الشهر الكريم من مسألة صالحة فاجعل أوفر الحظ والنصيب فيها لنا ولأحبابنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا. اللهم اجعلنا من الموفقين لقيام ليلة القدر، واجعلنا من المقبولين، واجعلنا من عتقائك من النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.